اولا ربنا سبحانه وتعالى زي ما قلت لحضرتك. آه، ولقد خلقنا الانسان في كبد. يعني ايه في كبد؟ يعني في اختبارات، في امتحانات، في صعوبات، في حاجات زي كده. فمن ضمن الاختبارات دي ان ربنا سبحانه وتعالى بيعمل اختبار للانسان في بعض الحاجات اللي هو بيحبها. هو فطر وجبل على انه بيحب الحاجه دي، فنحط له اختبار بقى في الحاجه دي، نقول له ما تعملهاش عشان نشوفه هينجح في الاختبار ولا لا. فمن الاختبارات مثلا، البنت فطرتها ربنا فطرها ان هي بتحب تبقى شكلها جميل، تحب تلبس هدوم جميله، تعمل ميك اب حلو وشعر حلو ومعرفش ايه. هو ربنا فطرها على كده، تحط عطور كده ريحتها جميله. فيجي لها اختبار يقول لها عارفه الجمال بتاعك ده كله مطلوب منك انك تخبيه، وده عكس الحاجه اللي انت بتحبيها. ده انت بالعكس انت عايزه تباني جميله وتحس بنظرات الاعجاب كده في عين الناس. هي دي حاجه زي ما بيقولوا بترضي غرورك. الناحيه التانية انا كراجل عندي حب للبنت طبيعي، فبمشي في الشارع ببقى اي بنت معديه بس شكلها حلو عايز ابص لها، حاطه برفيوم عايز اشم ريحته، آه عايز اتعرف عليها اعرف كده. يقوم ربنا سبحانه وتعالى يقول لي غض بصرك ما تبصش، مع ان انا عايز ابص. فهي بتبقى رقم واحد فكره اختبار. رقم اتنين، ان الشعر ده لو ما كانش اصلا في حاجه تدل على جمال المراه، ما كانش ربنا امرك انت تخبيه. يعني هتداريه ليه؟ انها بالعكس، ده الشعر ده من اجمل الحاجات اللي ربنا رزق بيها البنت. بدليل ان انت واحده من الناس اكيد يعني بتجيبي مثلا كرياتين مثلا، بتحطيه على شعرك، بتجيبي كريمات، بتجيبي زيوت. كل ده ليه؟ عشان انت عايز شعرك يبقى حلو. لو انت حاسه ان شعرك ده حاجه هامشيه ملهاش اي قيمه، انت ليه بتعملي كل ده؟ ليه بتعملي كل الاهتمام اللي بتعمليه؟ ليه بتجيبي صبغات للشعر؟ بتتعلمي مثلا، بتجيبي على النت طرق معينة تيكو بيها شعرك، تحطي مش عارف اللفة بتاعت الشعر تبقى ازاي، كل القصص دي. فكل ده ليه؟ لأن انت عارفة ان شعرك ده حاجة جميلة. فبالتالي فكرة ان الشعر حاجة ثانوية، لا، هو حاجة رئيسية وأساسية. وطالما هي حاجة جميلة جدا كده، يبقى هتلفت نظري أنا كولد، لأن هي حاجة من ضمن الجمال بتاع البنت. زي وشك ما شكله حلو، شعرك شكله حلو، إيه القوام نفسه كجسم بتاع حاجة حلوة. فما ينفعش تقولي إيه إنه ملوش لازمة. الحاجة التالتة، فكرة إن إحنا ربنا سبحانه وتعالى اختبرنا اختبار حاجة اسمها الاستسلام. يعني إيه استسلام؟ يعني ربنا سبحانه وتعالى يأمرنا بشيء ممكن أنا مبقاش عارف الحكمة منه، بس هو في حكمة معينة فيه. فكرة ايه؟ ان انت طالما امنتي بربنا سبحانه وتعالى، يبقى انت امنتي ان هو اله حكيم. يعني حكيم في ادارة الكون، في خلق البشر، في كل شيء. فالاله الحكيم ده بيختبرك. طب دلوقتي انا فرضت عليكي في اليوم 5 فروض، هتقعدي مع نفسك طب ليه مش 4؟ ببساطة عشان احنا عايزين نختبر تسليمك لله سبحانه وتعالى ولا لا. زي بالظبط، ولا مثلا على فكرة ايه؟ فكرة الدكتور. ربنا يعافي الناس. مثلا واحد راح للدكتور، فالدكتور ده لسه دكتور صغير كده، لسه جديد يعني، فقال له بص خد الدواء ده وده وده. فقال له طب معلش يا دكتور، هو الدواء ده بيعمل ايه؟ بيعمل كذا. طب له اثر جانبي على الكلى؟ لا مش عارف ايه له ايه. بيقعد يستفسر من الدكتور على الدواء. طيب نفس المريض راح لدكتور كبير بقى، رئيس قسم في القصر العيني، وقعد 3 شهور عم حجز وما اعرفش ايه. دخل الدكتور، الدكتور كتب له روشته، خدها ومشي من غير ما يسأل. ليه بقى؟ لانه شايف الدكتور ده حاجه كبيره وعنده علم وعنده فهم، فما سالش. انما في الدكتور الصغير سال ليه؟ لان هو شايف العلم بتاعه لسه قليل. فبالتالي انت نظرتك لربنا سبحانه وتعالى، لو انت عندك يقين ربنا سبحانه وتعالى حكيم، فهتسلمي كل الاوامر اللي قالها. الاله الحكيم ده قال لك صلي 5 مرات في اليوم مش 4، حاضر. قال لك الظهر صلي 4 ركعات مش 3، حاضر. فيبقى من ضمن الحاجات دي، طب غطي شعرك، حاضر. طب وانت في البيت لزوجك ما تغطيهوش، ماشي. البسي نقاب مثلا لو انت عايز تلبسيه، ماشي. لو رحت الحج اقلعيه، حاضر. فكرة التسليم لله سبحانه وتعالى.